السلام عليكم الناس الكل، معكم اليوم أحمد كاف وكالعادة في فيديو جديد. فاينلي يا معلم وأخيرا شفنا البلاي ستيشن 5. بعد ما سوني كسرت لي كريمي ب 500,000 لعبة حد ما باش يلعبهم على وجه المستديرة، أما على الأقل شفناها في الآخر. وكمل على هذا الكل بين اللعبة واللعبة يتيزيو في الديزاين. الموشن ديزاينر بتاعهم جاوا يا معلم مريت شد مربع ودويرة ومثلث وإكس، عمل الديزاينز اللي باش يخطروا على بالك الكل يا معلم. ما فدش ما علينا، نعرف اللي معظمكم وكبشوني باش يراوغوا لحية هذايا، دونك خلينا نعملوا طلع على البلاي ستيشن 5. شنو رايكم؟ بالنسبه لي ياسر ممتازه، مزيانه على الاخر، مضخمه فيوتشرستيك. ما عملتش كيما مايكروسوفت، مشيت الحاجه بسيطه، مشيت الحاجه المضخمه واللايك جريئه على الاخر. يعني ديزاينر بصراحه بقلبه معناها. وعندي صحيبي في فيسبوك حط لي كومنتير على البوست نتاعي، قال وصف ممتاز جدا للبلاي ستيشن 5. قال انها it looks like a concept design from a movie from 1990 about 2020. جابها قرط بصراحه، معناها عباره ديزاينر نتاع بلاي ستيشن مشى عمل دوره على الديزاينز قبل كيفاش كنا نتوقعوا البلاي ستيشن 3 وال4 باش يهبطوا. شافك الكونسيبت ديزاينز الكل، لمهم الكل مع بعضهم وعمل البلاي ستيشن 5 من الاخر. الكونفرنس بصفه عامه كانت خايبه على الاخر، يعني فيري لو ريتد، من امسط الكونفرنسز اللي تفرجت عليهم في حياتي الكل. جيمز ياسر ماستين وما همش من مستوى البلاي ستيشن 5 بصراحه. اما هذا ما يمنعش انه فما سام جيمز باهين ومزيانين برشا، كيما الريميك نتاع جي تي اي 5 اللي باش يعملوا لها ريماستر كامله بجرافيكس للبلاي ستيشن 5، حاجه باش تفرح برشا عباد نتصور. فما زاده هيتمان 3 اللي ياسر نحب اللعبه هذه ولعبتها في صغري. هيتمان من اقوى السيريز اللي لعبتها في حياتي، والجرافيكس نتاعها يظهروا مزيانين برشا. فما زاده هورايزن فوربيدن ويست اللي هي الجزء الثاني من هورايزن، لعبتها انا الجزء الفايت مزيان برشا. ديجا خويا في بالي كملها 3 ولا 4 مرات من كثر ما عجبته ياسر طيارة اللعبة. وشفنا معناها فوتج مزيان وسينز سورتو في الماء وكل ياسر مضخمين، وتظهر الأكثرية معناها ري تريست اللعبة هذه. فما زادة ريزيدنت ايفل 8 AKA فيلج. اللعبة هذه معناها ما غير ما نحكي عليها، يعني ريزيدنت ايفل مزيانة برشا، واللايتينج وكل طيارة على البلاي ستيشن 5. واخيرا جران توريزمو، معناها بيان سور معناها جماعة السياقة لازم نحكيو على جران توريزمو. ومن بعد شوية ولا درق قديه هو انا نستنى نضرب في راسي على الطاولة من هكا الالعاب يكسروا لي كرايمي. وريتنا سوني البلاي ستيشن 5. برشا عباد قالوا لي ماش باش تظهر، اما I was like 100% sure انها باش تهبط، وهذاك اللي صار. البلاي ستيشن 5 ظهرت، وخاطر معناها التايمينج هذايا ممتاز جدا باش تعطيك كفايه صغيره لمايكروسوفت. خاطر سوني تعرف اللي الديزاين نتاعها خير، وتعرف اللي العباد تمشي برشا بالمظاهر، باش تربح قلوب برشا عباد، وهذاك اللي صار. بالطبيعه انا معناها لازمني نكون حيادي وكله نحكي من ناحيه السبيكس وهالدوار. تخيل معناها الكابو يتاثر بالمنظر، تخيل خويا فدلك عليكم خويا من الاخر. بلاي ستيشن ازياء فك عليه. بالنسبه للموديل اللي وراوه في الفيديو ريفيل هو البلاك اند وايت. بصراحه معناها الكالر سكيم هذا انا نحبه، معناها اللون الابيض والاكحل معناها اي لاف ات. اما معناها على البلاي ستيشن ما جاش مزيان برشا، فما برشا عباد ما حبوهاش الكالر سكيم هذاك. انا شخصيا باش ناخذ المات بلاك اذا كان هبطوها which is likely. المات بلاك بليز سوني لازمها تهبط. على اساس تويكا كي قلت بليز سوني معناها باش بالوقت باش يكلموني باش يعملوها تويكا بالهي طفيوا الضوء برا. الحاجه الجديده سنه هو انه باش نلقاو تو مودز من بلاي ستيشن 5. مود العادي يعني كيما العاده كيما بلاي ستيشن بالسيديات وكل هي بلاي ستيشن 5 عاديه، وفما البلاي ستيشن 5 ديجيتال اديشن، يعني نحاو هيك ال 4K بلوراي درايف، يعني ما تنجمش تشري لعبه في شكل قرص
يعني تويكا لازمك تشري حاجه ديجيتال، وديجا معناها نتصور هذه باش تكون ارخص، دونك باش تكون الشوا خير للعباد. ما عدا جماعه اللي تشري الافلام بلوراي وكل. اما بالنسبه لعامه العباد يعني انا مثلا شخصيا من 2016 في بالي ما شريت حتى لعبه في شكل سي دي، سو الاكثريه نشريهم ديجيتال ارخص وخير وكل. سو العباد الكل باش تبعد على السيديات وباش تولي تمشي للديجيتال، وهذاك الشركات وين تحب تمشي. وكيما الاكس بوكس نجم نحطوا البلاي ستيشن في تو اورينتيشنز، يا اما واقفه يا اما راقده. ديجا باش يعطيونا كل بيس او ستاند باش نحطوا عليها البلاي ستيشن في التو اورينتيشنز هذوما. ويعني اذا كنت تحب تحطها تحت التلفزه ولا على جنب يعني بصراحه معناها ماذا بيك تحطها واقفه كاكسبوزي وكل مزيانه على الاخر. وحاجه اخرى هي انه كي تحطها واقفه ولا راقده ما فما حتى فرق، خاطر الاير فينتس في الديزاين نتاعها جايين على جنب، يعني من ناحيه الهيت ديسيبيشنز ما تخافش، من ناحيه الاير فلو جوك باهي هكا ولا هكا ما فما حتى فرق. وكما تراو من قدام باش نلقاو تو يو اس بي بورتس اللي هي اليو اس بي سي واليو اس بي اي، واخيرا فما يو اس بي سي يعني كي تحب تشارجي ولا فاست سبيدز تركب اس اس دي باليو اس بي سي، حاجه ممتازه برشا. في الفيديو ريفيل زاده شفنا الديال سنس كنترولر اللي ديجا ريناها مانات ممتازه برشا. انا بصراحه ماني عجبتني فيها ادابتيف تريجرز، فيها الهابتيك فيدباك برشا حكايات مثخمه برشا المانات، فما عباد ما عجبتهمش، اذواق من الاخر. شفنا زاده التشارجينج ستيشن او التشارجينج دوك اللي تحط فيها زوز مانيتات باش يتشارجيو، حاجه معناها ماهيش حاجه واو، انا ديجا مش باش يعطيوها في الباك ونتصور. التشارجينج ستيشن هذه بصراحه معناها ما تجيش في 2020، ما عدا اذا كان فيها الفاست تشارجينج يعني تشارجي ماناتك في 4 ساعه ولا في نص ساعه تتشارجها كامله. خاطر بصراحه في 2020 وقيت نتاع فاست نتاع وايرلس تشارجينج، يعني ينجموا مثلا يعملوا وايرلس باد على البلاي ستيشن ديريكت، تحط المانات نتاعك فوق البلاي ستيشن وتبدا تتشارجها 2020 من الاخر. زاد شفنا الكاميرا نتاع العاده يعني لازم يهبطوها كي امسنا على الاقل فما 2 1080 بي سنسورز، حاجه معناها دو كاليتي من الاخر. اذا كنت تحب تعمل سكايب كولز وكل ما نعرفش فيها حكايه التراكنج وكل للبلاي ستيشن في ار ولا لا، ما حكيوش عليها، اما نتصور عندها علاقه صغيره بالبلاي ستيشن في ار. زاد شفنا البالس 3 دي هيدسيت اللي باش يخرج القوه نتاع التمبست انجن اللي هو الساوند انجن الجديد الموجود في البلاي ستيشن 5. بصراحه نراها جيمك، اما ما نجمش نعطيكم كلمتي معناها بالك تطلع بالحق باهيه. اذا كان نهار جربت الهيدسيت هذايا وانا نحكي لكم عليه. وفي الاخر فما هكا كي ريموت للجماعه اللي باش تستعمل البلاي ستيشن بتاعهم كميديا ستيشن، يعني باش يتفرجوا على الافلام ونتفليكس وجو هذاك الكل بالكوموند اسهل. بالنسبه للسوم سادلي ما نجمش نجاوبكم خاطر سوني ما قالتش على سوم البلاي ستيشن 5. نتوقع الديجيتال اديشن باش تكون بين 450 و 550 دولار، تلك السوم المناسب للراه. والريجولر اديشن باش تكون بين 550 و 650 دولار. برجوليه اكثر من هكاك تولي غاليه برشا وباش يتضروا برشا من ناحيه المبيعات. ممكن الكورونا فيروس تطلع لنا في الاسواق شويه، الله اعلم، اما الراء انه الاسواق هذه ممتازه جدا للباور اللي باش تاخذوها من الكونسول هذه وللباكج كامل. بالنسبه للسبيكس ما حبيتش نعاود كلامي اللي حكيته في الفيديو الفايته، امشي للفيديو هذه تنحط لك اللينك هكايا هونيه باش تلقى كل شيء على البلاي ستيشن 5، باش تلقى كل شيء على الاكس بوكس سيريز اكس، مقارنه بيناتهم سي بي يو جي بي يو الاس اس دي الجو هذاك الكل. اذا كنت تحب تفهم الامور التقنيه نتاع التو كونسولز هذوما وشكون اقوى، امشي اعمل طلع على الفيديو هذه. حاسين شباب ان شاء الله عجبتكم الفيديو، ما تنساش تحط لنا لايك اذا كان عجبتك كالعاده للتشجيع، بارتاجي الفيديو مع اصحابك، خليها تلحم بيناتكم على انهي كونسول خير وتتعاركوا على السوم وكل. في الاخر ما تشريوهاش الزوز وتقولوا ان شاء الله في الجنه. وما تنساش تمشي تتبعني على الانستغرام تاعي خاطر وليت نهبط برشا بيهايند ذا سينز وكل غاديكا. امشي اعمل طلع على الانستغرام تاعي للتصاور وجو هذاك الكل. شنو اخر، ما تنساش تعمل سبسكرايب كالعاده باش ما يفوتك حتى فيديو. اعمل لك الرينج بيل. انستو الكل ورد بك وعراكم ان شاء الله نراكم مره جايه في فيديو جديد. تشاو.